قال شاعر علمني جدي أن الزيتونة وطن في شجرة. الزيتونة هي الحياة، الزيتونة هي ذاته، هي كيانه، هي عندي راجل يرحمو ينعمو يدخل من الباب يلقاني مفرح يلقى الشغل كل نقضي. فاش عملت تجدرت هاك ما درت شيء، باقي دايما لك هي الاولى. اللهم صل على النبي، يجي الخير، الزول ياكل والمبسوط ياكل وهي ماشيه والحمد لله وربي عايش عم سلام المسيو. تحس دوب تدخل قلعه كبيره قبل معناتها في فتره المهرجان، تحس بما فرحه، تحس بما حياه. شنو هي الزيتونه هذه؟ ومنين تاسست؟ ومنين جات؟